إذن اهلا وسهلا بكم اعزائي التلاميذ، اسعد الله صباحكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وبالف خير ان شاء الله، وتكونوا بصحه مزيانه وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله جيتكم في الفيديو رقم 5 اللي غادي نخدموا واحد التمرين غادي نطبقوا فيه داكشي اللي درنا من قبل. دونك غادي نطبقوا داكشي اللي درنا في الفيديو رقم 1 وفيديو رقم 2 3 و4. دونك هذا هو الفيديو رقم 5. وقبل ما نبداو غادي نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه والنجاح ان شاء الله. دونك نبداو على بركه الله. ليكزercice numéro 3. Donc, une solution acidifiée de permanganate de potassium K+, plus Mn au 4- réagit avec une solution contenant des ions chlorure Cl-. Donc, il se forme des chlorures Cl2 gazeux. Donc, d'après les couples oxydants-réducteurs donnés, c'est de se écrire les demi-équations correspondant à ces couples Mn au 4- AQ, Mn2 plus AQ, Cl2 gaz, là Cl- gaz. دونك الله يرضي عليكم، قلت لكم ملي نبغيو نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير، قلت لكم في الفيديو رقم 1 الا كان عندكم قلت لكم واحد سوليسيون اكو ولا سوليسيون غاز، راه قلت لكم العلاقات اللي كنطبقوا. رجعوا للفيديو واحد راه شوفوا الله يرضي عليكم عاد تبعوا معايا. دونك كيف ما عرفنا كاملين راحنا كنعرفوا نديروا لي دومي زيكواسيون. دونك هنا قال لك عطيني لي دومي زيكواسيون، ولكن ما نساوش واحد الحاجه. هاد لي دومي زيكواسيون شنو عندنا؟ قال لك une solution acidifiée de permanganate de potassium réagit avec une solution contenant des ions chlorure Cl-. دونك هنا Mn au 4- غادي مع من غادي رياجي مع Cl-. دونك غيكون لي هذا هو الاول وهذا هو الاول. دونك هنا غادي نديرو Mn au 4- كيف ما كتلاحظوا معايا. هذا هو كيستيون نيميرو 1. تبع معايا مزيان الله يرضي عليك. دونك هنا في المزدوجه الاولى اللي عندي غادي نديرو Mn au 4- Mn au 4- AQ وهنا غادي يكون عندي Mn2 بلس. دونك هنا خصنا نيكيليبريو هاد ليكواسيون الله يرضي عليكم. دابا قلت لكم اول حاجه ملي كنبغيو نيكيليبريو ليكواسيون ديالنا ولا دومي ايكواسيون شنو خصنا نديرو؟ كنيكيليبريو لي زاتوم من غير الهيدروجين والاكسجين. ثاني حاجه كنيكيليبري الاكسجين ب H2O. ثالث حاجه كنيكيليبري الهيدروجين بواسطه البروتون H+. ثالث حاجه لي شارج بواسطه لي زيليكترون. دونك هنا لاطوم اللي عندي Mn عندي وحده مزيان. الاو شحال عندي ديال الاكسجين؟ عندي 4 وهنا ما عندي والو. دونك الاكسجين غادي نيكيليبريه ب H2O. دونك غادي ندير زائد 4 H2O حيت 4 كتضرب ليا في او كتولي ليا 4 ديال او. دونك دابا شحال عندي ديال الهيدروجين؟ عندي 4 في 2 اللي هو 8 ديال الهيدروجين. هنايا عندي 8 ديال الهيدروجين. قلت لكم الهيدروجين كان ايكيليبريوه بواسطه واحد البروتون H+. دونك هنا غادي ندير زائد 8 H+. دونك هنا مزيان. دابا هنا عندي شارج موان زائد 8 شارج بلس، وعندي هنا في الاتجاه الاخر عندي 2 شارج بلس. دونك شنو غادي ندير؟ خاص باش يولي عندي واحد ليكيفالونس خاصني ندير 8 ناقص 1 شحال هي؟ اللي هي 7. وهنا عندي 2. خاص هنا تكون عندي 2 وهنا تكون عندي 2. دونك 7 ناقص 2 شحال هي؟ اللي هي 5. خاصني نزيد هنا 5 ديال لي زيليكترون. عقل معايا مزيان اولدي الله يرضي عليك. هنا خاصني نزيد 5 ديال لي زيليكترون. دونك هادشي راه درناه من قبل الله يرضي عليكم. هادشي راه غير كنعاود فيه، راه درنا هادشي من قبل كيفاش كنوازنوا واحد ليكواسيون. دونك هنا شوف معايا باش تعرف هاد ليكواسيون راه ايكيليبريه خصك تلقى هنا 2 ديال لي شارج بلس وهنا 2 ديال لي شارج بلس. عندك ناقص 5 زائد 8 شحال هي؟ ناقص 5 زائد 8 شحال هي؟ اللي هي زائد 2 اللي هي زائد 3 ناقص 1 اللي هي زائد 2. دونك عندي زائد 2 زائد 2. ليكواسيون عندي ايكيليبريه. دونك هنا غادي نجي قلنا هذا هو اللي يكون عندي الاول. غندير Cl-. ها هو Cl-. هنا غيكون عندي Cl2 راه هو غاز الله يرضي عليكم، غاز. وعندك هنا Cl- راه هو AQ. دونك هنا شحال عندي ديال Cl الله يرضي عليكم؟ عندي 2 هنا عندي وحده. دونك راه غادي نضرب في 2 باش انكيليبري لي زاتوم. هنا شحال عندي من اتوم؟ شحال عندي من شارج؟ عندي 2- حتى هنا خص يكون عندي 2- خصني نزيد 2 ديال لي زيليكترون زائد 2 ديال لي زيليكترون. دونك ها انا كتبت دابا لي دومي زيكواسيون. السؤال الاول ها انا كتبت فين هما؟ ها هما لي دومي زيكواسيون ها انا كتبتهم. دونك السؤال الثاني قال لك اون ديدوير ليكواسيون بيلون دو ترانسفورماسيون شيميك كي سو برودوي دون سيت اكسبيريونس. سهله. دونك ليكواسيون بيلون غادي نجبدوها من هاد لي دومي زيكواسيون. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا غندير كيستيون بعدا نيميرو 2. ندير واحد الخط حيت غادي نجبد ليكواسيون بيلون.
فكر معايا مزيان الله يرضي عليك. قبل ما نجبد ليكواسيون بيلون كتشوف النومبر دي زيليكترون، هنا عندي 5 وهنا عندي 2، دونك ماشي بحال بحال، ما يمكنش ندير ليكواسيون بيلون. شنو خصني ندير هنا في هاد الاخرى؟ دابا هنا خصني نضرب في واحد القضيه. هنا شوف معايا مزيان الله يرضي عليك، خصني نضرب في هاد 5 اللي كاين حدا هاد لي زيليكترون هادو، في هاد 5 هادي. وهنا شنو فاش خصني نضرب هنايا هكا، هنا خصني نضرب في هاد الجوج اللي كاينه عندي هنايا، ها هي. دونك هنا غنجي ليكواسيون الاخرى، جوج في ام ان او 4 موان، دونك كنولي نجمع لي رياكتيف بوحدهم، هادو هما لي رياكتيف بوحدهم وما كنديرش لي زيليكترون، دونك وكنجمع عاوتاني لي برودوي بوحدهم. دونك شوف معايا غتولي عندي جوج مضروبه في ام ان او 4 موان، اها، زائد جوج مضروبه في 8 اللي هي 16، غتولي 16 اش بلس، اها لي زيليكترون انساهم عليا. دوز لي عاوتاني لهنايا لي برودوي، عندك 5 في جوج اللي هي زائد 10 سي ال موان، اها زوج ليا دابا عاوتاني لي برودوي دوز ليا هنايا، جوج عاوتاني مضروبه في ام ان 2 بلس، اها عندك عاوتاني جوج مضروبه في 4 اش دوزو، اها زائد هي 8 اش دوزو، اها زائد هنا 5 مضروبه في سي ال 2 هي 5 سي ال 2. مزيان، ها حنا سالينا من لي دو ميزيكواسيون او ليكواسيون بيلون. دونك ها هما النقاط ديالنا جبناهم هما هادوك. دونك صافي احنا جاوبنا على السؤال الاول. السؤال الثاني 3. دونك كيستيون نيميرو 3 قال لك كيلي لا فالور دي فوليوم دو ديوكلورور que l'on peut préparer à partir de 10 grammes de permanate de potassium solide. l'acide sera mis en oxyde. قال لك لي زاسيد كيكونوا عندي بوفره، هما اونيكسي هي بوفره. دونك هنا غادي خصنا ضروري نرسموا الطابلو دافونسمون الله يرضي عليكم. طابلو دافونسمون قلت لكم كيفاش ترسموه من قبل في الفيديو رقم 1 كنظن، ولا ما عرفت الفيديو رقم 2. رجعوا الله يرضي عليكم الفيديو رقم 1. دابا غادي نرسموا الطابلو دافونسمون في كيستيون نيميرو 3. دابا هذا ولا بلاتي شوف معايا قبل ما نجاوبوا على كيستيون نيميرو 3 نجاوبوا على في كيستيون نيميرو 3 نيت. ها هو كيستيون نيميرو 3، ها هو غنجاوبوا عليه دابا. وشوف معايا حسب لي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد، نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد بيرمارغانات دو بوتاسيوم اللي هو ك ام ان او 4. هاد ك ام ان او 4 ك ام ان او 4. دونك شنو هو يعطينا؟ كيعطينا هو ك بلس ام ان او 4 موان. هادي راه بغيت نزيدها لكم بان هذا راه هو هذا. دابا هنا بغينا نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير ديال ام، لا كونتيتي دو ماتيير ان ديال ك ام ان او 4 شحال تساوي لنا؟ هنا في كيستيون اللي عندنا هنايا عطاونا قال لك 10 غرام دو بيرمانغانات دو بوتاسيوم هكاك. دونك غنستعملوا العلاقه اللي هي كتقول لك ام لا ماس على لا ماس مولير. دونك خصنا نحسبوا لا ماس مولير ديال هاد، بلاتي شوف معايا نحسب لا ماس مولير ديال ك ام ان او 4. دونك شحال تساوي ليا؟ غتساوي ليا هي لا ماس مولير ديال ك زائد لا ماس مولير ديال ام ان زائد 4. فيما كتصيب هذه لتحت كتضربها وعاد تدير تحط داك المعامل كي لتحت وعاد كدير لا ماس مولير ديال او. مزيان. دابا ام ديال ك راه هما واقيلا عاطينا هادشي كنظن، لا ما عاطيناش في المعطيات، ولكن انا غادي نعطيه لكم دابا. دونك نساو ما عطاوش لينا في التمرين في المعطيات. دونك دابا غادي نقلبوا على لا ماس مولير ديال، وهذه لا ماس مولير راه كيعطيوها لكم في المعطيات الله يرضي عليكم، ديما كيعطيوها لكم. دونك لا ماس مولير ديال البوتاسيوم هي 39.1 زائد لا ماس ديال ام ان. لا ماس ديال ام ان بلاتي نقلب عليها الله يرضي عليكم هي 54.9، هي 54.9 زائد 4 مضروبه في لا ماس ديال الاكسجين هي 16. دونك هادشي غيتحسب ليا. دونك الحساب ديال هادشي بلاتي، دونك حسبوا لي هادشي الله يرضي عليكم. عندنا 39.1 زائد 54.9 زائد 4 في 16 اللي هي كتساوي ليا اللي هي 158 غرام باغ مول. لحيتاش لونيتي ديال لا ماس مولير اللي هي غرام باغ مول. دونك احنا حسبنا لا ماس مولير. دونك نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير ديال ان ديال ك ام ان او 4 كتساوي ليا اللي هي قلنا ام بتيت ام على غروند ام هي لا ماس على لا ماس مولير. هنا في ليكزيرسيس ديالنا راه عطاونا الله يرضي عليكم، في ليكزيرسيس ديالنا راه عطاونا لا ماس مولير لا ماس صغيره هي 10 غرام. دونك كتساوي لنا هي 10 على 158. شنو غتساوي لنا؟ اللي هي غتساوي 10 على 158 اللي هي 6.3 في 10 أس ناقص 2. 6.3 في 10 أس ناقص 2 مول. ديما لينيتي ديال الوحده
ديال لا كونتيتي دو ماتيير هي المول. مزيان، دابا حنا عرفنا لا كونتيتي دو ماتيير ديال كا ام ان او 4. دونك دابا ندوزو باش نديرو طابلو دافونسمون. دونك هنا طابلو دافونسمون كنكتبو ايطا دو سيستيم. شوف معايا مزيان، في الطابلو دافونسمون ديما كنديرو هنا ايطا ديال السيستيم، ايطا دو سيستيم. وراه درنا هادشي في فيديو رقم 1 الله يرضي عليكم، اللي ما شافش فيديو رقم 1 رجع شوفو. دونك هنا عندنا كما كنعرفو كاملين، عندنا هنا ايطا انيسيال، ايطا انيسيال الحاله البدئيه، هنا الحاله الوسطيه، هنا ايطا انترميديير، انترميديير الحاله الوسطيه، هنا ايطا فينال هي الحاله النهائيه. باش نديرو الجدول الوسطي، هنا عندنا كنديرو لافونسمون تقدم، افونسمون لافونسمون تقدم. هنا عندنا اكس تقدم اللي كيبدا ليا بزيرو في اللو كيكون زيرو، هنا اكس، هنا اكس ماكس. هنا كنديرو ليكواسيون اللي عندنا. شنو هي ليكواسيون اللي لقينا؟ سمحوا لي نشوف بعدا ليكواسيون اللي لقينا عندنا هنايا. ليكواسيون اللي هي لقيناها 2 ام ان او 4 موان، 2 ام ان او 4 موان، ها هي 2 ام ان او 4 موان زائد 10 سي ال موان، زائد 10 سي ال موان، زائد 16 اش بلس، 16 اش بلس كيعطينا اللي هو 2 ام ان دو بلس، 2 ام ان دو بلس بلس 5 سي ال 2 زائد 2 اش دوزو، لا 8 اش دوزو. صافي. دونك حنا لقينا المعادله. ملي كنلقاو المعادله صافي كتجي فين كاين الزائد كدير واحد الخط بحال هكا، فين كاين عاوتاني الزائد كدير واحد الخط هكا باش تفصل بيناتهم، وفين كاين السهم كدير خط، وفين كاين الزائد كدير خط عاوتاني، وفين كاين الزائد كدير خط. مزيان، دابا غادي نعمر الطابلو دافونسمون. قلتها لكم من قبل، طابلو دافونسمون. دابا غادي ندير الكونتيتي دو ماتيير ديال هاد ام ان او 4 موان هي ان 0، نسميها ان 0. دونك هنا غادي ندير ان 0 موان اكس اللي عندي موان 2 اكس، سمحوا لي هاد الكوفيسيون كنضربو في هاد اكس موان 2 اكس، وهنا ان 0 موان 2 اكس ماكس، ما كنغيرش، كنزيد غير هاد اكس ماكس. هنا عندي 10 سي ال موان، دونك هنا تكون عندي مسميها ان ا هي ديال سي ال موان، هنا تكون عندي ان ا ناقص كوفيسيون اللي هو ناقص 10 اكس، اها هنا تكون عندي ان ا ناقص 10 اكس ماكس. وراه قالوا لنا في التمرين قال لك بان لاسيد سوغا ميسونيكسي، راه هو وافر. دونك غادي نسميو اكسي، غادي نديرو فيه وافر. فين ما نصيبو اسيد غنديرو فيه اكسي اللي هو وافر. فوالا، حتى الماء تا هو غادي نديرو ليه اكسي. الماء ديما كيكون وافر. دونك هنا اكسي، حتى هذا يكون اكسي، حتى هذا يكون اكسي. دونك هنا نزيد نعمر الطابلو ديالي. هنا عندي 2، هنا تكون 0 0 في الاول، مازال ما كانش عندي شي حاجه. هنايا غتكون عندي جوج ديال اكس، هنا الكوفيسيون اللي هو 5 اكس، هنا غتكون عندي جوج اكس ماكس، هنا غتكون عندي 5 اكس ماكس. هنا عمرت الطابلو دافونسمون. دابا غادي ندوز لواحد القضيه. السؤال اللي قالوا لنا هنا قال لك كيلي لا فالور دو فوليوم ديكلور que l'on peut préparer à partir de 10 grammes de permanganate de potassium. دونك شوف هنايا، حنا دابا الهدف ديالنا في هذا التمرين كامل هو نحسبوا الفوليوم في ديال سي ال 2، في ديال سي ال 2، هذا هو الهدف ديالنا. دونك خصنا نشوفوا دابا هنا واحد القضيه، راه باين عندنا بان هذا هو الرياكتيف ليميتون. الرياكتيف ليميتون عندي هو هذا. دونك هنا ان 0 نجبدو اكس ماكس بعدا ان 0. رياكتيف ليميتون ديما كونتيتي ماتيغ ديالو فينال كتساوي 0. دونك هذه هي ان فينال كامله كتساوي 0 ناقص جوج اكس ماكس كتساوي ليا 0. دونك اكس ماكس شحال تساوي ليا هنا؟ اكس ماكس تساوي ليا هي ان 0 على جوج. شحال هي ان 0؟ حسبناها في الاول ديال ام ان او 4 موان اللي كتساوي ليا، نشوف شحال كتساوي. لقيناها كتساوي 6.3 في 10 أس ناقص جوج اللي هي 6.3 مضروبه في 10 أس ناقص جوج مقسومه على جوج. دونك لقيناها كتساوي لنا 6.3 في 10 أس ناقص جوج على جوج اللي هي كتساوي لنا 3.1 مضروبه في 10 أس ناقص جوج مول. تا اكس ماكس كتكون بالمول. مزيان. دابا هنا هاد اكس ماكس غادي نحتاجوها فين؟ غنحتاجوها هنا. دابا هنا لا كونتيتي دو ماتيير كامله ان فينال ديال سي ال 2 اللي هي اكس ماكس. دونك غنشوفوا ان ديال سي ال 2 شحال كتساوي لنا اللي هي 5 اكس ماكس، كتساوي 5 اكس ماكس. من الطابلو دافونسمون كنجبدوا هادشي. دونك اكس ماكس شحال كتساوي عندنا؟ كتساوي هي 3.1 في 10 أس ناقص جوج.
اللي هي كتساوي 5 مضروبه في 3.1 في 10 أس ناقص جوج. دونك ان ديال سي ال 2 غتساوي ليا، دابا ان ديال سي ال 2 كتساوي لينا هي 1.5 مضروبه في 10 أس ناقص 1 مول، كتكون بالمول. مزيان. دابا حنا في الاول في الفيديو رقم 1 قلت لكم بان ملي كنبغيو نحسبوا كونتيتي دو ماتيير ديال الغاز كنستعملوا هذيك في على في ام، في على في ام، كنستعملوا في على في ام. وبما ان سي ال 2 راه هو غاز نستعملوا ديك العلاقات اللي كتساوي ليا ان كتساوي هي في على في ام، الفوليوم ديال سي ال 2 على الفوليوم مولير. دونك شنو غتولي تساوي لينا؟ نجبدوا في من هنايا، نجبدوا في غتساوي لينا اللي هي تساوي لنا ان ديال سي ال 2 مضروبه في ام. فوالا. دونك دابا في شحال تساوي لنا هنايا؟ في ديال سي ال 2 غتساوي لنا اللي هي ان ديال سي ال 2 شحال؟ اللي هي 1.5 مضروبه في 10 أس ناقص 1 مضروبه فاش؟ مضروبه في ام، مضروبه في ام اللي هي عطاوها لنا في التمرين. شحال قالك في ام؟ كتساوي 25 مول باغ لتر مضروبه في 25. دونك هنا في ديال سي ال 2 شحال هي؟ 1.5 في 10 أس ناقص 1 في 25 اللي هي كتساوي ليا هي 3.7 لتر، 3.7 لتر. دونك احنا سالينا التمرين ديالنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا مزيان هذا التمرين هذا. دونك انا اكيد اللي يفهم هذا التمرين مزيان هو اللي يكون شاف معايا الفيديوهات الاولين اللي حتى درنا فيهم غابيل جينيرال وعاد تمينا غاديين في الترتيب. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا مزيان هذا التمرين. مسيره موفقه لكم وبالتوفيق، وما تنساوش تابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد، والله يعاونكم.